اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم والله العظيم نهار بوحدو، نهار بوحدو اليوم، اقسم بالله. المهم ما شفتونيش من السفر، داك السفر الملاوط. غدا ان شاء الله نحط لكم ال vlog وتشوفوا. ندمت على السفر اصلا. كون صحابي كون جلست في حالي. المهم تتشوفوا غدا ال vlog ان شاء الله، راني دايرة لكم vlog. اليوم قيلت في التخمال، ماشي التخمال ديال الماء والتسياق، لا لا، التخمال واحد اخر اللي كيدوخ ويقدر راسك يتفرقع عليك به، هو الحوايج. هبطت البلاكارات بناتي بجوجهم، هبطت البلاكارات ديالي، ديال حمد، التكاشط والجلال وداكشي كامل تحدد وتطوى ودرناه في les valises انا وماما. واحد بوينه ما نقولش لكم، ولكن حيدت عليا تماره كانت تبعاني. هو عزيز عليا زعما الطويان باش نطوي الحوايج داكشي، بالعكس كنحماق على التستاف والطويان، ولكن عييت عييت مع بناتي تبارك الله ما شاء الله معايا بثلاثه، وماما اليوم ما كانتش. من البارح وحنا بادين في هادشي ديال طويان الحوايج. ماما البارح في الليل طوات لي جلالبي وقادات ليا، صوبتهم في الباليزات هكا، ستفتهم باش خويت البلاكار، حيت صافي البلاكار لواحد الدرجة وليت ما كنلقى فين نعلق حتى حاجه، تقشيره ما بقيت لاقيه فين نحطها. ما كسبت بوينه وخلاتها ماما بوشرويط، كتقول لي بوشرويط. ايوا هادشي اللي كاين. ضربت اليوم اختكم اكبر تماره فابور والله العظيم. باش انا دائما كنحمسكم كنقول لك اختي بعدا حتى الا ضربتي تماره ولا خدمتي بعدا تخلصي عليها، ماشي تضربيها فابور. والله يخلي لكم صحيحتكم، الله يخلي لكم وليداتكم. يعني غير باش تكوني عارفه واحد الحاجة، بان انت اللي كتفرجي فيا دابا ما ماشي بوحدك، راه تقريبا 100% ديال النساء في العالم كلشي كيخدم وكلشي كيضرب تماره وكلشي واقف على شغله، وكلشي لا اللي في الدار ولا اللي خارجه ولا اللي كدير بجوج ولا اللي كت navetter ولا. الله يحسن العوان للجميع. هادشي باش كنقول لك انت الا ما كنتي كديري حتى شي حاجة وكيبان لك انك ما كديري حتى شي حاجه، حيت رغم تكوني كتشقي في الدار دائما راكي عند اي واحد ما كديري والو، راكي غير في الدار. donc خدمي على راسك وعاوني راسك وديما مدخول لراسك. دائما كن partager معكم الصديقة ديالي اللي هي زعما كنعرفها من زمان، ما شاء الله عليها، في اوريفلام، اللي كتساعد الناس بزاف، خصوصا هاد الناس اللي كتقول لك ما نقدرش نخرج نخدم. هاد السيدة كتخدمك من دارك وكتساعدك. حاجة النصيحة اللي نبغي نعطيك، عولي على راسك، عولي على راسك ونوضي وقولي انا خصني نخدم. ها le lien كنحطو لكم، هذا راه groupe، واخا ما يكون عندك بالنسبة لي كتقول لي انا ماني ما قارياش، واخا تكوني ما قارياش كتدخلي لهذا ال groupe كتلقاي بنات الله يعمرها دار بوليداتهم وبرجالاتهم وكل شيء، وخدامين كيترزقوا الله، كيساعدوك وكيفهموك كيفاش تخدمي وكيوريوك كل شيء، وكتولي معاهم خدامه وكتوكلي على الله وكيدخل لك الرزيق ديالك ديال الحلال، يعني اللي تعبتي عليه. وخدمه سهلة، ما كتخرجي تكنفصي، ما كتلاقي مع ناس، ما تهضري مع هذا، ما ينهض فيك هذا، من دارك كتخدمي. غير عوض ما تشدي تبقاي يوتيوب ودور دور هنا، بعدا ديري مصلحة لراسك، بعدا ديري مصلحة لراسك. انا كننصحكم اقسم بالله العلي العظيم هاد ال groupe غينفعك بزاف بزاف بزاف. الله يستر. دابا سالا داك الوقت ديال زمان اللي المراة جالسة في الدار، داكشي سالا. دابا راه الراجل خدام والمراة خدامه وكيساليو الخدمة ويمشيو يعاودوا يخدموا وما قدهمش المسؤولية، المصاريف، الوقت غلات، كل شيء. دابا المدارس تبارك الله، الدخول دابا ما نقولش لكم، الله يحسن العوان بنادم، ما نقولش ليك راه صافي، راه هذا وقت ديال المراة خصها تعاون الراجل. سالينا تخدمي، خصكي تخدمي. تقولي لي كنخدم في الدار، لا سمحي لي، هذاك الشيء الدار الطياب والشقه راه كلشي كيديرو. حنا دابا كنهضروا على الخدمة اللي فيها مدخول، اللي كتعاوني بها راسك. راه قلت لك من غدا تصبحي ما عندك حتى باش تشري بيضات لوليداتك، ما كاينش اللي يدق عليك واش خصك. يعني على الاقل نوفر راحة لراسي انه الحمد لله mandat غتوصلني، حيت كما قلت لكم البنات. حنا كنبقاو واحد المجتمع، انت في الدار راكي مرتاحه، سالينا، اما كتبقاي مرتاحة حيت ما كتخدمي، ما كتضربي تماره، ما كتخرجي، ما كديري، واخا تكوني في الدار كتهبطي الحيوط. راه ضروري كتكون عندك وقت الراحة وضروري ما تخدمي. الا كنتي من النوع اللي الا جربات تجيبها عامر، ما نكذبش عليكم، انا الدار ما نقدرش. شنو قلت لك احمد فاش دخلتي قبيله؟ ما تنحملش نجلس في الدار. ما كنحملش نجلس في الدار. انا دابا السيدة اللي معايا في الدار ما كايناش، ما كنحملش نجلس في الدار. نخدم ليل ونهار وما نجلسش في الدار، كتجيني الخنقه، ما نقدرش. يعني ولفي لراسك ان جيبك يكون عامر، ولفي لراسك ان عندك mandat ديالك، مدخول ديالك اختي نتيا اللي كتجيبيه، حيت اقسم لك يمينا وتخصك شي حاجة لا عقل عليك شي حد كيف ما بغى يكون. انا كنقول لك ما كاينش اللي يدق عليك واش خصك نعطيك. بالنسبة للبنات اللي عندهم فكرة غلطه على اوريفلام، انا ما كنبارطاجيش معكم اي وحده، وهذه نفس السيدة اللي كنبارطاجي معكم دائما وغنبقى دائما نبارطاجيها معكم غير هي، حيت كنعرفها شخصيا، يعني كنعرفها هي وكنشوفها وكنشوف ما شاء الله المداخيل ديالها وكنشوف الناس اللي كتساعدهم من شهرهم الاول شنو كيوليو يدخلوا. راه ما يمكنش، قسما بالله البنات، من دارك، من بيتك، سالي شقاك. بحال دابا انا ساليت، راه ريحه جافيل، قال لي حمد كيلعب بلاي شمها من هنا. ساليت شقايه وساليت كوزينتي وجمعت وطيبت وما نقولش ليكم. راه احمد، كي جاتك المروزيه؟ غزاله. درت ليه المروزيه في الغدا. كنشقى وكنسالي وكنلقى واحد الوقيته، هذيك الوقيته اللي انت كتجلسي فيها ما كديري فيها حتى شي حاجه، علاش ما تستافديش منها ويولي في هذيك الوقيته عندك مدخول شهري ديالك؟ هو راه كاين فرق، كاينه اللي كتقول لك انا باغا نخدم، باغا نتوكل على الله، وباغي يكون عندي مدخول شهري، وباغا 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 وكتقلب، يعني باغا. وكاينه اللي كتقول لك انا راني باغا نخدم، ولكن راه كتوهم راسها، ما كتقلب على خدمه، ما باغا تنقد راسها، ما باغا تنقد وليداتها، ما همهاش تصبح لك ناعسه حتى 12. انا بعدا بالنسبة لي المراة اللي كتنعس حتى 12 ماشي مرا. باش نجيكم من الصراحه، انا كنبات سهرانه، اللي غتقول لي سهرانة مع الطبيبيه، كنبات سهرانة مع بنتي 8، 8:30، الا فقت مدقدقه. كنفيق بكري. عرفتي شنو هي 12؟ عندي انا النهار ساله 12. عرفتي شحال كنكون درت من حاجة في الصباح؟ ونفيق بكري واستغلي النهار بالفياق بكري وخدمي. انا كنهضر مع اللي باغا تحسن الوضعية ديالها، خدمي والله ما غتندمي. ها نتوما البنات شوفوا لي ال dressing ما شاء الله كيرجع، ها متستف، عرفتي على حقه وطريقه. اقسم بالله البلاكارات كاملين هبطوا من حد الغطا اللي عندي الفوق، هبط تشمش، كلشي تمسح، كلشي تقاد. كانت عندي واحد روينه هذه خليتها خاوية حيت واحد الوقيته هادي حتى هي عمرات وما نقولش لكم داكشي مطرطق هنا ليه. حيدت الباب، حيدت كاع تكاشط، القفاطن، خليتي شي حاجة خفيفة هنا محطوطه، الاغلبية حيدتو. الفيطات هادو البلاكارات ديال حمد، هادو اللي من هنايا الفوق، الفيطات وداكشي ديال les œuvres ديالي ديال النويمسات. وهنايا هانتوما جا كيشعل. ها انتم روايحي، واخا شي روايح ما بقاو عندي، كلشي داتو ليا سلمى. هنا الميكنات ديالي اللي كندير بشكل يومي، ها انتم شفتوهم. المهم راه محيحين، ولكن والله الا هكا ارتاحيت. حتى السيكان كلشي هادشي هذا عمرتو، قديت داكشي على حقو وطريقو، كل حاجة تستفات في بلاصتها، كلشي تستف. درت هنا هادو ما درتهم غير ديكور، اما ما خويت هادشي راه كان عامر. دابا خليت غير هادشي ديكور زعما في le noir باش يجي ما يجيش ال dressing عاوتاني خاوي، ولكن حيدت كلشي، حيدت شي. حتى هادو نحل لكم هانيه، ماشي مشكل. حتى هادشي هكا كلشي النضاضر ديالي كاملين دابا هادو اللي كنلبس كلشي ممسوح ومقاد باش كتبقى ليا الدنيا نقيه. هنا عاوتاني les bijoux ديالي كلشي مستف ومقاد، ها نتوما كلشي تمسح وكلشي عاوتاني. تا راجلي، ها نتوما البليصه ديالي. والله الا شحال فيك؟ شحال فيك؟ 79. 79، ما شاء الله، والله الا ما مزيان. وعاد راه كتريني بزاف. انا يوميا. كيتريني يوميا، ولكن دابا ان شاء الله راه غنديروا la salle عندنا في الدار. كنساين فوقاش. بدينا نقادو دابا. دابا بدينا، يلاه ما بغيناش نوريو، دابا يلاه درنا المرايات وقدينا المسائل ديالنا، وان شاء الله فاش نسالي غن partager مع البنات، حيت فكره. نقلب من ال matériel من ناخذ. حيت بغيتي matériel شي حاجة professionnelle. يلا صلي يصبر معاك ويكون qualité زوينة ويكون شي حاجة professionnelle. كنقلبوا على شي بلاصة البنات زوينه، اللي كيعرف فيكم شي بلاصة واعرة ديال ال matériel ديال la salle، حيت قلنا اننا غنديروه ان شاء الله في الدار. واو، المهم البنات، صبحت اليوم هنا في الصالون كما شفتوا، يلاه ساليت عاوتاني واحد ال soin. شعري ما نكذبش عليكم دقدق ليا ب la piscine، شي عرفتي كامل كامل كرن ب la piscine، باش تعرفوا ان الكلور كيخرج لينا على الزغبه ديال الشعر ديالنا. عرفتي دابا تقريبا فيما كنجي للصالون كندير ليه هكا soin ولا كنتهلا فيه ب les masques، ب les ampoules، ورغم ذلك مسكين واكل العصا بالكلور، حيت حتى حنا في الدار كنديرو الكلور بزاف. هانتوما شفتوا، يعني باش تعرفي ان شعرك راه ما يمكنش يكون شعر صحي الا ما تهليتيش فيه، ما درتيش ليه les soins، ما درتيش ليه les ampoules، ما درتيش ليه les masques، ما درتيش ليه les traitements، راه impossible يكون شعر صحي. راه غيبدا كله هكا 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 يطيح ويتفرتت ليك ويتحيد من الجدر. راه ضروري ما تهلاي. انا دابا اليوم قالت لي البنت، قالت لي اسماء شوية شعرك ناشف، قلت لها ما نشف ليا. قولوني شنو درت هاد الصباح في la clinique. مشيت حيت غندير ان شاء الله واحد ال fixe هنايا. مشيت داو ليا السكانير داكشي باش شافوا ليا البلاصة فين غندير l'implant، ياك احنا؟ ايوا جينا دابا من واحد الصالون ما شهيتكم فيه.